فضيلة الشيخ وصي الله نور الحق يرقم على خطأ النطق، وفضيلة الشيخ عمير البادنوي يرقم على الإتقان والهمة والجرأة. فألتمس التماسا متواضعا في غاية أدب واحترام من حضرات الحكم أن يشرفونا بجلوسهم على مكان الحكم. أيها الإخوة، لقد صدق من قال إن هذا الدين لا يصلح آخره إلا بما صلح به أوله، وهل كان أوله إلا دين روح؟ وهل كان آخره إلا دين صناعة؟ أيها الأصدقاء، جناية أهل كل دين أن يبتعدوا كلما تقدم بهم الزمان عن روحه ويحتفظوا بشكله، وأن يقلبوا الأوضاع ويعكسوا التقدير، فلا يكون للروح قيمة ويكون للشكل كل القيمة. أيها الأحبة، أن المسلمين في أول أمرهم أتوا بالعجائب فغزوا وفتحوا وسادوا، والمسلمين في آخر أمرهم أتوا بالعجائب أيضا فضعفوا وذلوا واستكانوا. والقرآن هو القرآن، وتعاليم الإسلام هي تعاليم الإسلام، ولا إله إلا الله هي لا إله إلا الله. فكيف وقع هذا الفرق بين ماضنا وحاضرنا؟ سيلقي الضوء على هذا الموضوع الأخ غفران الشنفارني. أنا أناديه أن يتفضل ويلقي خطبته، أن يتفضل مشكورا. الحمد لله الذي خلق السماوات بغير عمد وزينها بزينة الكواكب، وجعل الأرض قرارا والجبال أوتادا لتمسكها من الخسف والرجف، وجعل الشمس ضياء والقمر نورا، وقدره منازل لنعلم عدد السنين والحساب، وقبض الأرواح في هياكل الأجساد، وخلق كل شيء وقدر ودبر وهو على كل شيء قدير. وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وأحل الطيبات وحرم الخبائث وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر وطمع الشرك وقلع البدعة وداس برجله العادات الوثنية وتقاليدها ونطق بذمها وزجر من عكف عليها، وعلى آله وصحبه الذين آمنوا بما أنزل على محمد وتمسكوا بالكتاب والسنة فنالوا عزا وشرفا ومجدا وسموا، وعلى من تبعهم من المسلمين والمؤمنين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأدلاء وزملائي في المدرسة، إنني أريد أن أتحدث اليوم حول الموضوع بين الأمس واليوم. بالأمس كنا أمة فريدة أنجبت كثيرا من الجهابذة والعمالقة، وأتت بالأبطال والأشبال الذين مزقوا جموع الأمم وثلوا عروش الروم والفارس وفتحوا بلادهم وعواصمهم وانتزعوا تيجان الملوك من أيديهم وسبوا العساكر والجيوش وقطعوا الصحارى المظلمة وعبروا البحور الزاخرة
ودوخوا الحصون المنيعة وقلبوا الجبال الشامخة وانتشروا براياتهم في العالم جنوبه وشماله وغرزوها في الدنيا شرقها وغربها حتى طاروا في الفضاء والهواء وسيطروا على الخضراء والغبراء ورموا حبائلهم من الآفاق إلى الثريا وبالجملة أحاطوا العالم كله بإيمانهم العميق وعزمهم القوي الجياش. فهذه الأمة التي أتت في الماضي بالخوارق والمعجزات والأمم الأخرى كانت تفر منها كفرار الغنم من الأسد الزئير الغضبان قد هبطت اليوم في مستنقع الذل وعقبات المهانة، تشتت شملها وتفرق كيانها وأفلت من أيديها زمام الحكومة وتقلدت بربقة من العجز والعبودية إلى أن توغل العدو في الجزيرة بل في البلد الأمين، وهو يحاول ألا تزيدنا لحظة قادمة إلا دماء أو دموعا وخزوعا وخنوعا وجمودا وخمودا حتى أصبحنا كنائحة دمعة ثكلى تبكي وتصيح تصرخ وتستغيث وليس لها في الأرض من ولي ولا نصير. أيها الإخوة في الله، هذا ومن جهة أخرى يشهد لنا التاريخ أن الصحابة لما آمنوا بالله ورسوله وتمسكوا بحبل دينه وشريعته ازدهروا وانتصروا وبلغوا غاية ما يصل إليه التفكير الإنساني من عز وشرف ورفعة وتمكين. لكن حينما اعتصمنا بهذه العروة الوثقى وادعينا لحب الله ورسوله والعمل بالكتاب والسنة إذ نحن سقطنا وعجزنا وأخرجنا من ديارنا وأبنائنا بكل قسوة وعنف وظلم واضطهاد حتى ما بقي لنا الآن إلا سيول الدماء وقطرات الدموع. هم كانوا مسلمين ونحن أيضا مسلمون، فكيف وقع هذا الفرق البعيد بين ماضينا وحاضرنا؟ هل تبدل الدين؟ هل تبدل الرسول؟ هل تبدل القرآن؟ هل تبدل سنة الله التي لا تقبل أي تغيير وتبديل؟ لا وكلا، الدين هو الدين والقرآن هو القرآن والرسول هو الرسول وكل شيء هو كل شيء. فكيف حدث هذا البون الشاسع بين السابقين والآخرين؟ هذا هو اللغز الذي أدهش كل من يتمنى إعلاء كلمة الله وكبت الكفار والمشركين الذين لا يريدون في الأرض إلا فسادا ولا يتوصل معظمهم إلى جواب مقنع شاف. وما هو ما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهبة وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. وبهذه الكلمات أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله.